السلام عليكم التلاميذ السنة الأولى بكالوريا خيار فرنسية. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفو الكوريكسيون ديال بروميير دوفوار. هاد الدوفوار هذا فيه 5 كيسيون. Première question هي déterminer la valeur de vérité de chacune des propositions suivantes. عندنا deux propositions, proposition P, proposition Q, proposition P راها est une implication entre deux autres propositions. عفوا. Proposition الأولى هي 1 plus racine carrée de 7 à la puissance 2 égale à 8 plus 2 racine carrée de 7. La deuxième, 10 à la puissance moins 3 égale à 0,01. هيمتا كيكون l'implication fausse. Très bien, كيكون l'implication fausse في حالة وحدة هي ملي كيكون proposition الأولى vrai والثانية fausse. دونك شي حاجة vrai implique شي حاجة fausse. هاد l'implication كتكون fausse. Très bien. وكيكون vrai في الحالات الأخرين. إذا باش نعرفوا واش هاد البروبوزيسيون كلها اللي هي بي واش صحيحة ولا غلط خصني بعدا نحدد لا فالور دو فيريتي ديال هاد لي بروبوزيسيون هادو بجوج. إذا البروبوزيسيون الأولى اش فيها 1 بلس راسين كاري دو 7 على بويسونس 2 قال لك راه ايغال. اذا حنا غنتحققوا من هاد ليغاليتي واش كاينه ولا لا. دونك هادي ايدونتيتي ريماركابل. تري بيان. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديفلوبيو هاد ليدونتيتي ريماركابل ونشوفوا واش فعلا غتخرج لينا نفس هاد النتيجه ولا لا. دونك 1 بلس راسين كاري دو 7 على بويسونس 2 راه هي ايدونتيتي ريماركابل راه كلشي عارفه. 1 او كاري بلس 2 راسين كاري دو 7 بلس 7 بلس راسين كاري دو 7 على بويسونس 2. وهنا غادي تعطينا راسين كاري دو 7 على بويسونس 2 هي 7. 7 غادي نجمعوها مع 1 دونك غتعطينا 8. 8 بلس 2 راسين دو 7. تري بيان. دونك لقينا بان هاد ليدونتيتي ريماركابل كتساوي هادي. اذا البروبوزيسيون هنايا تري بيان c'est une proposition vraie. بالنسبه لهادي 10 على بويسونس موان 3 10 على بويسونس موان 3 غنشوفوها واش ايغال ا 0,01. 10 على بويسونس موان 3 راه هي 1 sur 10 على بويسونس 3 و 10 على بويسونس 3 هي 1000. دونك 1 sur 1000 ايغال ا 0,001. دونك راه ما كتساويهاش. 10 على بويسونس موان 3 ما كتساويش 0,0. علاش؟ حيت كتساوي 0,001. Donc, cette proposition fausse, elle est vraie ou elle est fausse. Donc, l'implication est fausse. Et dans la proposition P, fausse. Donc, P est une proposition fausse. Nous voyons la deuxième proposition Q. عندي l'équivalence. L'équivalence هي متى كيكون صحيح. تيكون صحيح إلا كانوا بجوجهم هادو صحاح هاد لي دو بروبوزيسيون ولا بجوجهم غالطين. نشوفوا هادي 3 égale 3 égale à 8 sur 2. 8 sur 2 c'est 4. 3 égale à 4 donc proposition fausse. هادي 3 plus 2 il y a 5. 8 sur 2 il y a 4. 4 plus 2 6. 5 égale à 6 donc proposition fausse. هادي fausse ou هادي fausse donc proposition Q vraie. Très bien. Donc Q est une proposition vraie. La deuxième question, donnez la négation de chacune des propositions suivantes. عندنا 4 propositions كل وحده فيهم غنديروا لا نيغاسيون ديالها. انت نهار الفرض ولا نهار الفرض غادي تجي ديريكتومون حط ليا لا نيغاسيون. هاد بي و كيو ار و تي بلا ما تحطهم بلا ما تعاود تكتبهم جي ديريكتومون حط ليا لا نيغاسيون ديالي. دونك عندي بي هي pour tout x appartient à R, x au carré plus 1 supérieur est égal à 0. Donc la négation, très bien. Donc هنا في الجهة هادي فقط كندير la négation لاش للكوانتيفيكاتور. Donc pour tout, très bien. La négation ديالها il existe au moins x appartient à R tel que x au carré plus 1 هنا كانت supérieur est égal هنا غتكون inférieur strictement à 0. Très bien. Donc Q il existe au moins n appartient à l'ensemble n p au carré égale à 5 ou p au carré supérieur à 10. Donc في هاد الجهه هادي غادي ندير لا نيغاسيون غير
على هاد il existe au moins. Donc la négation ديال il existe au moins هي pour tout n appartient à l'ensemble n. هنا لاحظ هنا راه عندي disjonction ما بين deux propositions. واحد disjonction ما بين deux propositions. انتبه معايا. هادي ربما نكونوا ما شرناش لها في القسم، المهم غنشيروا لها دابا الان. ملي كتكون عندك بروبوزيسيون بي او بروبوزيسيون كيو، لا نيغاسيون ديال هادي تو سامبلومون كندير لا نيغاسيون ديال هادي بي هي شناهي؟ هي بي بار. لا نيغاسيون ديال او هي اي. لا نيغاسيون ديال كيو هي كيو بار. تري بيان. عقل على هاد المسائل هادي. كندير لا نيغاسيون ديال بي. La négation ديال ou logique هي ال et logique. و la négation ديال Q هي Q bar. Voilà. و la négation دابا ديال P et Q هي la négation ديال P. كندير la négation ديال P هي P bar. La négation ديال I هي ou. La négation ديال Q هي Q bar. Voilà. دونك حتى هنايا شنو غادي نديرو؟ عندي هنا شنو عندي هنا؟ عندي هنايا بي او كاري ديفيرون دو 5. دونك لا نيغاسيون ديال هادي هي بي او كاري. دونك عندي عفوا عندي بي او كاري ايكال 5. دونك لا نيغاسيون ديال بي او كاري ايكال 5 هي بي او كاري ديفيرون دو 5. لا نيغاسيون ديال يو هي اي. و لا نيغاسيون ديال بي او كاري supérieur strictement à 10 هي بي او كاري inférieur ou égal à 10. Très bien. دابا لا نيغاسيون ديال ار هنا il existe au moins a supérieur strictement à 0. Il existe b supérieur strictement à 0. 2ab égale à 1 sur a plus 1 sur b. هادي راه دايرين بحالها في الكلاس. اشنو ياك ما هنا في هاد الجهه فين كاين الكوانتيفيكاتور ما بدلناش هاد supérieur égal à 0. درنا غير لي كوانتيفيكاتور، درنا غير لا نيغاسيون ديال الكوانتيفيكاتور. لا نيغاسيون ديال il existe pour tout a supérieur strictement à 0, pour tout b supérieur strictement à 0. 2ab كانت égal تولي différente de 1 sur a plus 1 sur b. دابا t شنو فيها؟ t pour tout x appartient à r étoile x plus 1 sur x égale à 2 implique que x est égal à 1. Donc هادي implication. Donc la négation ديال l'implication خصني نكون عارفها. دونك الا كانت عندي proposition P implique واحد proposition Q فلا نيغاسيون ديال هادي دابا اول حاجه بعدا هادي راها حنا كنعرفوا نديروا لا نيغاسيون ديال يو اي اكسيتيرا. دونك لامبليكاسيون هكا ديريكتومون ما غاديش نعرفوا. هادي عندي راه ايكيفالونط ا واحد البروبوزيسيون واحده اخرى اللي هي تري بيان هي بي بار او كيو. هادي راه درناها في الكلاس. دونك لا نيغا بما ان هادي راه ايكيفالونط هادي دونك لا نيغاسيون ديال هادي راه هو لا نيغاسيون ديال هادي. تري بيان. دونك دابا عندي كنعرف ندير لا نيغاسيون اللي كيكون عندي ديسجونكسيون. دونك غادي نشد غندير لا نيغاسيون ديال بي بار. شنو هي لا نيغاسيون ديال بي بار؟ هي بي. لا نيغاسيون ديال بي بار هي بي. لا نيغاسيون ديال او هي اي. لا نيغاسيون ديال كيو هي كيو بار. تري بيان. دونك دابا غادي نديرو هادشي هنا. دونك هنا pour tout x appartient à r étoile donc il existe au moins x appartient à r étoile. فينا هي هادي ما كنبدلهاش كنجي كنحطها. دونك x plus 1 sur x est égal à 2 قلنا كتولي a. وهنا كندير لا نيغاسيون ديال هادي دونك x ديفيرون دو 1 عقل هنا كنديرو كناخدو b كنحطها ما كنبدلهاش وكندير a. وابخي شنو كندير لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون اللي كتكون هنا اللي هي q. كنديرو x فوالا هنا في هاد الحاله عندنا x est égal à 1 دونك لا نيغاسيون ديالها هي x ديفيرون دو 1. Très bien, غنكونو سالينا دابا دوزيام كيسيون. غندوزو تروازيام كيسيون. تروازيام كيسيون اش فيها؟
Troisième question, فيها montrer que pour tout x appartient à R sauf moins 1, 1 sur x plus 1 égale à x moins 1 implique que x est égal à racine de 2 ou x est égal à moins racine de 2. Voilà. Donc, هنا غادي ندير الريزونمون ديدكتيف. تري بيان. دونك هنا في هاد ليطا غندير في هاد الحاله هادي غندير الريزونمون ديدكتيف. فوالا الريزونمون ديدكتيف. دونك غادي ننطلق من الدوني، خصني نوصل لهاد الريزولطا هادي. فوالا الدوني هنايا عندي شنو؟ شوف معايا مزيان. الدوني هو 1 sur x plus 1 égale à x moins 1. هنا كتلاحظ هنا كاين نوميراتور دينوميناتور. فوالا يعني عندي بسط ومقام هنا في الدوني، وهنا ما كاينش. تري بيان. دونك خصني نحيد هاد البسط والمقام اللي كاينين هنا. دونك باش كنحيدهم تري بيان غادي ندير فوالا جداء الوسطين بجداء الطرفين اللي قريتوها العوام اللي فاتت. فوالا دونك تري بيان. دونك غادي ندير بحال الميثود ديال غاما. هاد اكس موان زا راه ما كاين حتى والو. لا راه كاين حتى هو واحد. دونك غادي ندير بحال غاما واحد في واحد تساوي اكس بلس 1 égale à x في x moins 1. هاهي هنا درناها. دونك عندي 1 sur x moins 1 égale à x moins 1. فوالا دونك نخدمو هنايا. دونك عندي x كانت عندي x عفوا كانت عندي 1 sur x plus 1 égale à x moins 1. دونك امبليك كنا غنديرو جداء الوسطين في جداء الطرفين باش عطينا اكس موان 1 فاكتور د اكس بلس 1 ايكالا 1. تري بيان. فوالا ايكالا 1. دونك امبليك هادي ايدونتيتي ريماركابل. شنو هي ليدونتيتي ريماركابل؟ هادي ليدونتيتي ريماركابل دونك هي ملي كتكون عندي ا موان بي فوا ا بلس بي هي ا او كاري موان بي او كاري. دونك هنا x au carré moins 1 au carré اللي هي 1 égale à 1 implique x au carré. très bien. غدير لي زانكوني في واحد الجهه ولي كوني في جهه اخرى. دونك moins 1 غتمشي دونك كتولي 1. دونك 1 plus 1 هي 2. وهادي راه ايكواسيون اللي كتعرف دير الريزوليسيون ديالها. très bien. شنو غادي دير ملي كتكون عندك x au carré est égal à a ou a supérieur à 0. دونك هادي شنو غادي تعطيك؟ غتعطيك هذا راه كاين ليكيفالونس كو x égal à racine de a ou x est égal à moins racine de a. très bien. donc x est égal à a ou x est égal à moins racine de a. donc دونك نرجعو هنايا. دونك شنو غتعطينا؟ x est égal à racine de 2 ou x est égal à moins racine de 2. très bien. donc implique que x est égal à racine de 2 ou واش هي هادي الدوني اللي بغينا؟ وي تري بيان. دابا هادشي راه كاتبو لكم هنايا. فوالا كاتبو لكم مزيان وغادي نصيفطو لكم في الجروب. دابا montrer que pour tout x y appartient à R à la puissance 2. يعني هادي اش كنقصدو بها؟ يعني x appartient à R و y appartient à R. هادشي اللي كنقصدو بها. x fois y moins 1 fois x moins y différent de 0 implique que x fois y au carré plus y moins 1 différent de y fois x facteur de x au carré plus x plus 1. voilà. هنا كاين تري بيان. غادي نديرو الريزونمون باغ كونترابوزي. علاش غنديرو الريزونمون باغ كونترابوزي؟ لحقاش عندي ديفيرون. تري بيان. دونك عندي ديفيرون. دونك غادي نديرو الريزونمون باغ كونترابوزي. فوالا دونك ici في هاد quatrième question. donc في هاد quatrième question هنا on utilise un raisonnement par contraposé. pour cela on démontre شنو غادي نديمونطريو؟ voilà. pour tout x y appartient à R au carré. donc شكون هو اللي غيولي دوني؟ لا نيغاسيون ديال هادي. عقل لا نيغاسيون ديال هادي اللي غتولي دوني. داكشي علاش جينا وزينا وحطينا هنا في الاول. دونك x
فوا لا نيغاسيون ديالها غير هذيك ديفيرونت غترجع ايكال. دونك اكس فاكتور y او كاري بلس y بلس 1 ايكال y فاكتور x او كاري بلس x بلس 1 امبليك لا نيغاسيون ديال اش ديال هاد الاولى هادي، عفوا لا نيغاسيون ديال هاد الاولى شنو هي هاد لا نيغاسيون ديالها غير عوض ما هنا ديفيرونت غترجع ايكال. تري بيان. دونك هنا فوالا دونك امبليك que x fois y moins 1 facteur x moins y égale à 0. donc دابا غادي ننطلقوا من هنا وخصنا نلقى هادي فوالا. دونك نديروها انا غادي ننطلقوا قلنا مناش من x fois y au carré plus y plus 1 égale à y fois x au carré plus x plus 1 ونبينوها فوالا امبليك فوالا. خصني نوصل فينالمون لهادي، خصني نوصل فينالمون لأن x fois y moins 1 فاكتور ل x moins y égale à 0. très bien. دونك خصني نوصل لهادي. كما كتلاحظوا عندي في هنا عندي ايكالا زيرو، عفوا هنا عندي ايكالا زيرو وهنا ما عنديش. دونك حتى هنا خاصة ندوزو انه هنا يكون عندي هنا كلشي في واحد الكوتي وفي الكوتي الاخر كاين زيرو. دونك اشنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي ندوز هادشي ليه. تري بيان. دونك اش غتولي عندي x فاكتور y او كاري بلس y بلس 1 moins y facteur x au carré plus x plus 1 égale à 0. Très bien. donc هادي implique شنو implique؟ لاحظ حتى تماك عندي واحد التعميل هنا. واش تقدر تعمل هنا تيبان لك بانه ما تقدرش تعمل، ما بينش لك هنا التعميل. دونك شنو غادي دير؟ ديفلوبي وعاد باش من بعد عمل فوالا باش توصل لذاك التعميل، حيت هذاك التعميل اللي باغين هما ما غاديش نقدروا نوصلوا ليه بهكا، حيت انا ما عندي باش غنعمل هنايا، ما كاينش باش غنعمل. دونك خصني نديفلوبي عاوتاني من مده وجديد وعاد باش نعاود نعمل. دونك x fois y au carré plus xy plus x moins y x au carré moins yx moins y égale à 0 implique. très bien. دونك نقدروا نسامبليفيو هذا وهذا. دونك غتبقى عندي x y au carré، نقدروا نجيبوا هاد موان y x au carré حداها. دونك موان y x au carré وغتبقى بلس x موان y égale à 0. très bien. هنا غيقدر يبان لك بانه كاين x فوا y وهنايا y فوا x. دونك هادي راه هي x فوا y فوا y تي y au carré موان هادي تا هي x فوا x فوا y بلس x موان y égale à 0. يعني هنا كاينه x فوا y نقدروا نعملوا بها ياك. دونك كنعملوا ب x y فاكتور علاش غتبقى هنا y وحده، هنا غتبقى موان x بلس x موان y égale à 0. لاحظ معايا هنا كانت خصها تكون عندي x موان y باش نقدر عاوتاني نعاود نعمل x موان y. اذا كي غنديرو غنخرجوا واحد الموان على برا. دونك اي موان x فوا y وغادي نبدلوا السين هنايا. دونك كتولي عندي موان y بلس x موان y égale à 0 implique. هنا هاد موان y بلس x راه هي x موان y. دونك موان x فوا y هنا x موان y plus x moins y égale à 0 implique. هنا دابا نقدروا نفاكتوريزيو x moins y. x moins y فاكتور لو موان x y plus 1 égale à 0. واش هي هذه الريزولطا اللي بغيناها؟ شوف معايا الريزولطا عندي x فوا y moins 1 فاكتور x moins y égale à 0. وهنا عندي x moins y موان x فوا y بلس 1. دونك هنا خصها تكون عندي غير x فوا y موان 1 ياك. دونك كي غنديرو ساهله غنفاكتوريزيو عاوتاني بموان
موان 1 ونبدلو السين هنا لداخل. دونك موان فاكتور عاوتاني راه الضرب هذا ا فوا بي راه هي بي فوا ا، دونك نقدروا نجيبوها ديال قدام ونفاكتوريزيو بموان. دونك هي اكس فوا ايكغيك موان 1 فاكتور اكس موان ايكغيك ايكال 0. دابا غادي نضربو في موان 1 كلشي. الا ضربتي في موان 1 موان 1 في موان راه غتولي 1. دونك غتولي اكس فوا ايكغيك موان 1 فاكتور اكس موان ايكغيك ايكال موان 1 في 0 راه هي 0. دونك هذه هي النتيجه اللي بغيناها وهي وصلنا لها. دونك فوالا ليكزارسيس اولا الكيسيون نيميرو 4 هو صحيح. دونك نمشيو ليكزارسيس نيميرو 5 هو مونطري بار récurrence. Montrer par récurrence que pour tout i n appartient à l'ensemble n, 3 à la puissance 1 supérieur est égal à 1 sur 2n. كما كتعرف في الريكيرونس خصهم يتفيريفيو لينا دو كونديسيون. فوالا دونك البروميير كونديسيون فينا هو هنا اصغر اليمون من هنا. اصغر اليمون هو الزيرو، خاص اصغر اليمون اللي هو الزيرو يفيريفي لينا هاد البروبريتي. فوالا دونك داكشي علاش هنا عندنا pour n égale à 0 nous avons p0. غادي نحيد n وغنعوضها باش ب0. دونك غتولي عندي 3 à la puissance 0 supérieur est égal à 1 plus 2 fois 0. هذه 3 à la puissance 0 هي 1 supérieur est égal à 1 plus 2 fois 0 اللي هي 0 دونك 1. دونك 1 supérieur est égal à 1 est une proposition اللي هي vraie. Très bien. دابا خصني نمونطري واحد لامبليكاسيون. شنو هي ديك لامبليكاسيون؟ لامبليكاسيون هي تو سامبلومون هي بي ان اللي عندي امبليك بي ان بلس 1. غتقول لي استاذ منين غنجيب هاد بي ان بلس 1؟ سهله، غادي تمشي للبي ان وفين ما تلقى ان تعوضها ب ان بلس 1. حنا نديروها دابا هنايا. ها هي بي ان قدامك، جي ليها وعوض ان باش ب ان بلس 1. دونك هنا الفوق غتولي ان بلس 1. ها هي 3 على بويسونس ان بلس 1 supérieur est égal à 1 plus 2 facteur n plus 1. هنا ملي غادي تولي عندك à la puissance n plus 1 supérieur est égal à 1 plus 2 facteur n plus 1 وديفلوبي هذه هي 1 plus 2n plus 2 2 plus 1 هي 3 3 plus 2n. دونك ها هي بي ان بلس 1. ها هي اللي حطيتها هنا. دونك خصنا نديمونطريو هاد لامبليكاسيون هادي. دونك هذا هو الدوني وهذه هي الريزولتا. كيفاش غادي نديرو بحال اللي درنا في الدرس في القسم. دونك ننطلقوا من 3 على بويسونس 1 سوبيريور او ايغال 1 بلس 2n. هادي امبليك باش توصل 3 على بويسونس 1 بلس 1. تري بيان. قلنا غنملتيبليو فاش في 3 في القسم درنا غنملتيبليو في 2 حيت ليكزومبل عندي كان 2 على بويسونس n. دابا غنملتيبليو في 3 على حقاش عندي 3 على بويسونس n. دونك 3 على بويسونس 1 fois 3 est supérieur ou est égal à 1 plus 2n fois 3 implique que 3 à la puissance n plus 1 supérieur ou est égal. هنا حتى هنا غنديفلوبيو هي 3 plus 6n. تري بيان. دابا غادي دير دابا هنا كان خصها تكون عندي اش كان خصها تكون عندي؟ كان خصها تكون عندي 3 بلس 2n ماشي هادي اللي هي 3 بلس 6n. دونك غندير واحد الكومباريزون ما بين هادي وما بين هادي ما بين 3 بلس 2n. دونك شنو هي الكومباريزون هادي؟ كتبان لي انا واضحه من راه قلتها لكم في الكلاس. دونك هاد 3 بلس 2n هادي راه تقدر تكتبها سو فورم ديال 3 بلس هادي 6n 2n بلس 4n. فوالا دونك هادي كلها تري بيان باينه انها سوبيريور او ايغال 3 بلس 2n حيت 3 بلس 2n الا زدتي عليها 4n راه غادي تولي كبر من 3 بلس 2n. حيت هادي فين هي؟ ها هي زائد 4n و 4n بوزيتيف. دونك 3 بلس 2n بلس 4n
راه باينه انها سوبيريور ايكال 3 بلس 2 ان. دونك فينالمون باغ ترانزيتيفيتي هادي كبر من هادي وهادي كبر من هادي، دونك هادي كبر من هادي، دونك 3 على بويسونس 1 بلس 1 سوبيريور ايكال 3 بلس 2 ان. دونك حنا برهنا بالريكيرونس كو دونك par récurrence, on a pour tout un appartient à l'ensemble 1, 3 à la puissance 1 est supérieur ou égal à 1 plus 2 n. Très bien. D'abord, voilà, deuxième question. Deuxième question, Brena démontrer par récurrence que pour tout un appartient à l'ensemble 1 plus 2 à la puissance 2 plus 2 à la puissance 3 plus jusqu'à 2 à la puissance 1 égale à 2 à la puissance n plus 1 moins 1. هاد 1 هادي راه هي 2 à la puissance 0 و 2 هي 2 à la puissance 1. حيت 2 à la puissance 0 هي شناهي؟ هي 1 و 2 à la puissance 1 هي 2. دونك تابع معايا. دونك غادي نشوفو واش هاد البروبريتي هادي واش هي فري من اجل اصغر اليمون هنايا من هاد لونستوم. شنو هو اصغر اليمون؟ هو الزيرو. تري بيان. هنا هاد البروبريتي اش كتقول لك بار اكزومبل كتقول لك الحساب ديال اولا شنو غادي تجي دير نتايا هنا. غادي تجي الان. فين كاينه ان؟ كاينه ان هنا ياك. غتعوضها باصغر اليمون. شنو هو داك اصغر اليمون؟ هو حط دائما الاولى وحط الثانيه. الاولى هي شنو هي 1 و 1 اش قلنا عليها هي 2 على بويسونس 0 وحط الثانيه هي 2 على بويسونس 0. وشوف شنو هما لي زيليمون اللي كان خصهم يكونوا ما بين هادي وما بين هادي. غتقول لي شنو هما هادوك لي زيليمون؟ نقول لك هما 2 على بويسونس لي نومبر ناتوريل اللي ما بين 0 و 0. شنو هو النومبر ناتوريل او لونتي ناتوريل اللي ما بين 0 و 0؟ العدد الصحيح اللي ما بين 0 و 0 ما كاين حتى واحد. اذا ما غيكون حتى شي واحد. اذا نقطه البدايه هي نقطه النهايه. اذا نقطه البدايه مطابقه مع نقطه النهايه. اذا هذه كلها هي 2 على بويسونس 0. واش فهمتيني؟ ايغال وغتجي لهنا وغتعوض في هذه. غتعوض ان بزيرو هي 2 على بويسونس 0 بلس 1 موان 1 وتشوف واش هادي هي بي دي 0. غتشوف واش هادي فري ولا فوس. الا قلت لك مثلا بي 5 شنو هي بي 5؟ هي حط نقطه البدايه هي 2 حطها هنا نقطه البدايه دائما هي 2 على بويسونس 0 بلس نقطه النهايه هنا هي 2 على بويسونس 5. عاد باش ايغال 2 هنا غادي تحط 5 بلس 1 موان 1. هنا باقي ما ساليتيش. حط هنايا 2 وحط في البويسونس لي زونتي ما بين 0 و 5. ما بين 0 و 5 كاين 1 وكاين 2 كاين 3. فوالا كاين 3. دونك يكونوا نزيدو عاوتاني جوج ديال الحدود. 2 على بويسونس 1 2 على بويسونس 2 2 على بويسونس 3 وباقي واحد اللي هو 2 على بويسونس 4. دونك نديرو لاديسيون ونشوفوها واش ايكال هادي ولا لا. حنا هنايا عندنا اصغر اليمون هو 0. داكشي علاش ما غنديروش هادي. غنديرو هادي بروبوزيسيون كي دايره 2 على بويسونس 0 شحال هو 1 ايكال 2 على بويسونس 1 هي 2 موان 1 هي 1. دونك 1 ايكال 1. دونك بروبوزيسيون كي دايره فري. تري بيان. دابا غادي نجيو هنا. Pour n égale à 0, nous avons P0 égale à 2 à la puissance 0 égale à 2 à la puissance 0 plus 1 moins 1. Proposition vraie. D'abord, nous démontrer l'implication. L'implication, c'est Pn. Fine هي Pn. Pn هي ديك اللي عندك الفوق. هي 2 à la puissance 0 plus 2 plus 2 à la puissance 2 plus jusqu'à 2 à la puissance n égale à 2 à la puissance n plus 1 moins 1. C'est démontrer que هذه implique شنو هي Pn plus 1.
هي قلنا غنجيو الان ونعوضها ب ان بلس 1 دونك 2 على بويسونس 0 بلس 2 بلس 2 على بويسونس 2 بلس هنايا عندي ان دونك غنعوضها ب ان بلس 1 ايكال 2 على بويسونس ان بلس عندي ان دونك غنعوضها ان بلس 1 بلس داك الان اللي هنايا موان 1 فوالا اللي هي غتعطيك هنا 2 على بويسونس ان بلس 2 très bien. دونك هنا غادي نديمونطري هاد لامبليكاسيون هادي امبليك هاد لامبليكاسيون دونك غنطالقو توجور من الدوني وخصني نوصل لهاد الريزولطا هادي وراه درنا بحالها في القسم. الا انطلقنا من هادي الا كانت عندنا 2 على بويسونس 2 على بويسونس 0 بلس 2 بلس 2 على بويسونس 2 بلس jusqu'à 2 على بويسونس n égale 2 على بويسونس n بلس 1 moins 1 وبغينا نوصلو لهادي. لاحظ بغينا نوصلو لهادي اشنو خاصها بعدا؟ شوف هاد الكوتي هذا شنو خصو على هاد الكوتي باش يوصل ليه؟ خاصه بلس 2 بلس 1 دونك هاد 2 بلس 1 غنزيد لي كوتي بجوج ديال هذا وديال هذا دونك غادي ندير 2 على بويسونس 0 بلس 2 بلس 2 وغادي ندير بلس 2 بلس 1 ايكال 2 بلس 1 moins 1 بلس 2 بلس 1. هنا غادي نكون وصلت لهادي بقات ليا غير هادي غير هادي نوصل لها يعني نوصل بان هادي ايكالا هادي. كي غادي ندير غنحسب تري بيان دونك غادي نعاود نكتب هادي اللي هنا الفوق ايكال ما بغيتش نبقى نعاود نكتب فيها انا 2 على بويسونس n بلس 1 بلس 2 على بويسونس n بلس 1 هادو نقدروا نجمعوهم اعتبر بحال هادي هي x وهادي هي x دونك x بلس x هي 2x اذا 2 فوا 2 على بويسونس n بلس 1 موان 1 امبليك هذيك ما بغيناش نبقاو نكتبوا فيها هي 2 عندهم نفس الاساس نحتفظ به ونجمع اللي في الاس دونك 1 بلس n بلس 1 دونك هي n بلس 2 موان 1 وانت استطعتي انك توصل لها. دونك فوالا انت برهنتي ب ريكيرونس كو هاد البروبريتي هادي pour tout n appartiennent à n 1 plus 2 plus 2n plus 2 à la puissance 2 plus jusqu'à 2 à la puissance n égale à 2 à la puissance 1 plus 1 moins 1. دونك فوالا هذا هو الفيديو ديال الكوريكسيون اللي ما وضحش لي شي حاجه فوالا يخلي لي كيسيون حتى الكلاس ان شاء الله ويجيب لي هذوك لي كيسيون اللي ما واضحينش لي.